a picture with you? Can you give me a kiss? الله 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 الله. يعني اجت الحرب بعدين، انا ما كنت اعرف. في واحد اتصل ببابا قال انه رح نخطف بنتك، قال له اليوم ما رح ترجع من المدرسة. تنظيم دولة الإسلامية. بلا هيك نحن بلبنان ما بنعرف شي عنه، ما بنعرف. وإنه أنا وأهلي نستقر بمكان آمن وزين، يعني مو إنه مكان حرب أو هيك. فهاي هي أمنيتي.